السلام عليكم، اهلا بحضراتكم. هنبدا النهارده ان شاء الله اولى حلقات زيوت الطياره او الفولاتايل اويل او السينشال اويل او زيوت الاساس مع نبات المرمريه. نبات المرمريه بيشتهر باسم الكلاريساجا او الكلاري او زيت المرمريه او كف مريم، طبقا لكل دوله بتسميه بالشكل بتاعها. ايه النبات ده عشبي ظريف خالص كده، لونه اخضر، بيتميز بريحه نفاذه جدا، بيحتوي على زيت طيار. زيت طيار مميز جدا بالمواد المكونه له، حاجه اسمها لينالول والجيرانيول. الحقيقه الزيت ده له استخدامات هايله قوي. اول استخدام فيهم الجهاز الهضمي. ده عاده بيبقى كل زيوت الطياره استخداماتها في الجهاز الهضمي، لان هي ليها ظاهره فريده من نوعها سبحان الله، بتجمع الغازات حواليها. فبالتالي لو عندي طفل عنده انتفاخ وانا قلت له اشرب كوبايه ينسون، زيت الينسون اللي فيه بيبدا يجمع الغازات دي حواليه، وبالتالي بلاقي الانتفاخ نزل. زيت المرمريه له قابله عاليه شويه، اعلى من زيت الينسون والزيوت العاديه كلها في تجميع الغازات دي، وبالتالي لامراض الجهاز الهضمي، لامراض القولون، الناس اللي بتتصاحب القولون عندها انتفاخ بيشربوا شاي المرمريه، وبالتالي في الفولاتايل اويل بيشربوه. كمان ممكن ناخد الهيدروسول بتاعه. الهيدروسول بتاع المرمريه هيدروسول مميز شويه، بيبقى له في اللون الاخضر بتاع النبات ومعاه الريحه المميزه بتاعته. الحقيقه الهيدروسول برده ممكن اشربه كنوع من انواع الشاي المركز شويه، بس بخففه 10 اضعاف، و10 مللي على 100 مللي، وابدا اشربهم كمحلول دافئ. الحقيقه كمان ليهم استخدام تاني عند السيدات اللي هي الام الدوره الشهريه. الام الدوره الشهريه معروف عند السيدات تعمل مغص، تعمل كرامبات. طب ده هيعالج ازاي؟ بجيب الزيت وببدا ادهن على منطقه البطن، وببدا احطه في الفواحه بتاعتي وابدا اشمه. اول ما بشمه هو بيخش تلقائي زي ما اتفقنا في حلقه المقدمه على الدم بتاعي على طول، وبالتالي يبدا يقلل الاعراض. طبعا الحاجات دي لا تغني عن الادويه العاديه، ولكنها بتقلل الاعراض بتاعتي بشكل ايجابي تماما، وحاجات امنه تماما. الحاجه الثانيه زياده الذاكره. بتعمل ايه؟ انا لما بشم الزيت المرمريه ليها خاصيه جميله جدا، ان هي في حاجه اسمها الاسيتايل كولين. ده رابط عصبي بيربط بين الاعصاب. اعتبروا الاعصاب دي عباره عن سلكين وعايزه يربط حاجه بينهم الاشاره توصل، ففي حاجه اسمها الاسيتايل كولين، مركب كيميائي بيوصل بين عصب وعصب. بعد ما بيتكون المركب ده لازم الاشاره تنتهي، فيطلع حاجه اسمها الاسيتايل كولين استريز يكسر هذا الاسيتايل كولين، وبالتالي الاشاره العصبيه تنتهي عندي في المرحله دي. الكلاريساجا بتقلل شويه الاسيتايل كولين استريز، وبالتالي الاسيتايل كولين يعلى، وبالتالي الاشاره العصبيه تفضل شغاله فتره اطول، وبالتالي القدره على الذاكره والقدره على التركيز والقدره على المذاكره لاولادنا بتعلى معاه اكتر. طب بنستخدمها ازاي؟ زي ما اتفقنا، الفواحه نحط نقطه زيت جوه الميه بتاعتي، احط من 3 ل 4 نقط، ما بزودش عن كده، اللي هم حوالي ربع ملي في كل 100 ملي، وابدا اشغل الفواحه بتاعتي. او باخد الهيدروسول زي ما هو كده واحطه بنسبه 10%، يعني احط 10 ملي على 90 ملي واشغل الفواحه بتاعتي. الفواحه عاده بتبقى لتر، فبحط 100 ملي من الهيدروسول على اللتر بتاعي بتاع الفواحه بتاعتي. الحاجه الثانيه في ليها ميزه ثانيه برضو، زياده القدره الجنسيه، او مش زياده القدره الجنسيه، هي زياده الرغبه الجنسيه، اللي هي ما يطلق عليه الليبيدو. الموضوع ده بيتم ازاي؟ بكل بساطه، هذه الريحه زي ما اتفقنا انا اول ما بشمها بتوصل للبرين او للدماغ بتاعتي، بتثير مناطق الرغبه الجنسيه بتاعتي، وبالتالي بيتم عمليه الاثاره لكلا طرفين. طب ده بيستخدم ازاي؟ يا اما في الفواحه، يا اما بحطه في قلب البرفيوم بتاعي، يا اما بحطه في معطر مفارش ومعطر غرف النوم. استخدامه راقي جدا، وهو زيت ممتاز جدا جدا. اتمنى تكونوا استفدتوا من الحلقه بتاعت المرمريه، وان شاء الله نشوفكم في حلقات تانية جديده. شكرا جزيلا.